ياك مولد هو المولد. دابا هاد الجينيراتور علاش كنديرو في السيركوي الكتريك؟ علاش كنديرو في الطاقه؟ باش يعطينا طاقه لينيرجي. حاجه اخرى دابا حنا الدرس ديالنا شنو هو الدرس ديالنا؟ يعني شنو الدور ديالو؟ كيجينير لو كورون الكتريك. يعني ان هاد الجينيراتور هو كيفورني لو كورون الكتريك. يعني ان هاد لامبيرميتر لو رول ديالو في السيركوي الكتريك شنو هو ولد العزيز؟ هو كيفورني لو كورون. دائما لو كورون الكتريك اللي كيفورني هاد لامبيرميتر ديما اللي كيخرج من هاد الخط بوزيتيف اللي هو دائما الكورون الكتريك اللي كيخرج من لياش من كيكون واحد ديبورياج واحد البول بوزيتيف صافي واحد الخط الموجب. دونك هذا كيتسمى هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. والكورون الكتريك دائما اللي كيخرج من بوزيتيف. دابا هذا الكورون الكتريك غادي نجي غندير معاه اون سيري واحد لالون. شنو غادي يوقع دابا هاد لالون؟ غتشعل ياك اضاءه عطيني واحد الانرجي ياك. إلا دابا درت هنايا واحد الامبيرميتر. شنو الرول دابا ديال هذا الامبيرميتر هنايا؟ mesurer l'intensité du courant électrique كي باس فاش؟ qui passe par la lampe. لا مزيان. يعني إلا جيت دونك لا إلا جيت درت لك هنا الامبيرميتر هنا نسمي هذا امبيرميتر 1 وهذا امبيرميتر 2 parce que nous la même intensité. مزيان. دابا إلا دابا الميزور وعطاني هاد لانتونسيتي 2 امبير. هاد الكورون الكتريك غادي يهبط هنا. اش غيدوز هنايا؟ غيدوز نفس لا ميم كورون الكتريك. اش غيدوز هنايا عاوتاني؟ اي صافي. اش غيدوز هنايا عاوتاني؟ اي. يعني شحال غيبقى لي ثاني؟ 2 امبير. واش لا فالور ديال الكورون الكتريك واش فاريبل ولا كتبقى كونستون هنايا؟ هذه هي البروبريتي، هذه هي الخاصيه ديال لانتونسيتي ديال الكورون الكتريك في السيركوي الكتريك اون سيري. ملي كيكون عندنا واحد السيركوي الكتريك اون سيري البروبريتي ديالها ان لو كورون الكتريك كيفاش كيبقى ريسبونسون. لاحظ معايا دابا الثالثه علاش نهضروا على البروبريتي ديال الكورون الكتريك. دونك عندنا هنا واحد المونتاج. هذا شنو هو هذايا؟ جينيراتور. شنو هو تقول الدور ديالو؟ il fournit l'électron électrique. منين غيفورني هذا البوزيتيف وهذا النيجاتيف صافي. دونك هذا الكورون الكتريك شنو نسميه دابا هنايا؟ اي. شنو هو الدور ديال هذا الخط ديال هذا الامبيرميتر ا3؟ mesurer l'intensité du courant électrique اين الكورون الكتريك كيفور بايات par un générateur. مزيان. وصل لي هذا الكورون الكتريك عطاني هذا الفالور 2 امبير صافي. مثلا صافي غير اكزومبل اش غيدوز يخرج لنا هنايا واحد الكورون الكتريك لا ميم كورون الكتريك. اش غيدوز هنايا؟ لا ميم كورون الكتريك. اش غيدوز هنايا؟ لا ميم كورون الكتريك هنايا. ملي غادي يمشي لنا واحد الكورون الكتريك هنايا شحال غيعطيني هاد لافالور هاد لامبيرميتر؟ شنو هو لو رول ديالو هنايا؟ شنو هو لو رول ديالو هنايا؟ علاش درت هاد لامبيرميتر ا2؟ شنو هو لو رول ديالو هنايا؟ mesurer l'intensité لانتونسيتي ديال الكورون كيباس في اين؟ par la lampe 2 شحال غادي يعطيني حتى هو هاد لافالور؟ لا ميم فالور اللي هي 2 امبير. مزيان. غادي نكمل هنا شحال يهبط لي دابا هنايا؟ اي صافي. شنو غيدوز لي عاوتاني هنايا؟ اي. شحال غادي يعطيني هاد الامبيرميتر؟ شحال غادي يعطيني واحد لافالور؟ 2 امبير. شنو طلع هنا يقول لي شنو طلع Le montage en série, en la mesure du courant électrique. l'intensité du courant électrique reste constante. L'intensité du courant électrique reste constante sur le point qui appartient à ce circuit. يعني أي point في هذا السيركوي اللي كتكون انسيري l'intensité du courant électrique كيفاش كتبقى constante. لأن التخيل هنا اسمع هذا التخيل هذا بحال شي عندنا هنايا هاد الجينيراتور نتخيلوا هنايا بحال شي روبين صافي. هاد الروبين اش غيخرج لنا هنايا دابا هنا؟ لو. مزيان. هاد اللو الا درت له كشوف يهبط لي هنايا لو كامل. مزيان. ملي غيدوز لي عاوتاني هنايا هاد لو اش غيدوز لي هنايا؟ لو كامل. اش غادي يرجع عاوتاني هنايا؟ لو. يعني ان هاد لو اللي هنا اللي كيخرج كيرجع. الا كان هنايا خارج لنا مثلا بهاد لافالور جوج دولار اش غيدوز لي هنايا؟ دولار. اش غيدوز لي هنايا؟ دونك كيبقى نفس صافي. دونك ان البروبريتي ديال المونتاج اون سيري ان لو كورون الكتريك كيفاش كيبقى فيها سي او سي كونستون. دابا هنايا في الثاني مونتاج ملي كيكون المونتاج عندنا اون باراليل مونتاج باراليل. باش غنعرف راسي انني عندي مونتاج باراليل اسمح لي كاين عندنا دي نو. مزيان. هذايا هذا شنو سمينا هذا؟ جينيراتور. شنو الجينيراتور؟
شنو الرول ديالو قلنا جينيراتور Il fournit ملي courant électrique. غيخرج لنا فوق الالكتريك البوزيتيف ها هو تغيدوز هنا دابا عاوتاني هنايا اي ملي غيوصل لهاد البوان تغيدوز هنايا هي دابا شنو هو الرول ديال هاد الامبيرمتر شنو هو الرول ديال هاد الامبيرمتر شنو هو الرول ديالو Mesurer l'intensité De courant électrique passant كيفوق الباريات pour les par générateur. مزيان لاحظ معايا هاد البوان هادي سميهاش بوان شنو غنسميها هاد البوان Point هاد الكورون الكتريك اللي كيجينا هاد البوان ها هو جا شنو غادي يوقع لنا دابا هنا غيتفرغ. غيتفرغ مزيان اش غادي يعطيني هنا دابا الكورون الكتريك دابا عندنا ديال بوان هذا هو الكورون الكتريك وداير بحال هكا هنا الكورون الكتريك اللي جا شنو هو دابا نورمال واش الكورون الكتريك كامل غادي يهبط هنا لا غيتفرغ. غيتفرغ مزيان اش غادي يعطيني مثلا يعطيني هنا اي ان شنو يعطيني هنا اي 2 هاد البوان اللي تفرغ فيها هاد الكورون الكتريك شنو كتسمى Un nœud. نو باش عرفناه Il y a l'intersection de Au minimum moins. 3 fils. يعني هذا البوان اي نو اي بوان كيتلاقوا فيها كيوقع لانترسيكسيون ديال او موان ديال 3 فيل شنو كتسمى نو والبروبريتي الخاصيه ديالها ان لو كورون الكتريك شنو كيوقع فيها كيتفرغ صافي يعني ان الكورون كيتفرغ يعني ملي غادي يوصل لهذا الكورون الكتريك هذا البوان شنو غادي يوقع يتفرغ شنو غيعطيني هنايا هذا الكورون الكتريك اللي غادي يمشي عند لا لامب ان شنو نسميه اي ان مزيان هذا اللي غيمشي عند لا لامب شنو نسميه هنايا اي مزيان دونك شنو غادي يوصل لي هنايا اي ان ياك دابا لاحظوا معايا شنو عندنا اي تفرقنياش اي ان 1 زائد I. بلس اي يعني ان اي ايكال اي ان بلس بلس اي دابا اش غادي شنو الكورون الكتريك يدوز فيها هنايا عاوتاني اي 2 هاد البوان سميها بي هاد البوان سميها بي شنو غادي تلاقى لي عاوتاني فيها هنايا اي هنا اي هاد البوان لا شنو غيهبط دابا هنايا من هنا لهنا تبعنا ولدي اش غادي يدوز هنايا ولدي هنا اش غتسمى هاد الكورون الكتريك هنايا I1. اي اماز ها هو اي اش غيدوز لي هنايا دابا هنايا I2. اي 2 لاحظ معايا غيتجمعوا. غيتجمعوا هنا شنو وقع للكورون الكتريك تفرقات. فرق هنا جمع. تجمع شنو غيتجمع لي هنايا I2 plus I1. اي 2 بلس اي 1 شنو هي هي اي. يعني شنو غادي يرجع ليا عكس على الكريم. اش غيرجع ليا إي. يعني ان لاحظوا معايا في البوان ا شنو وقع للكورون الكتريك تفرقات. سيباري تفرق يوقع ليه سيباراسيون يعني ان سيباراسيون يعني ان الكورون اللي داخل اون من هذا البوان كيساوي لا سوم ديال الكورون سورت لاحظوا معايا في البوان ا هي باش تفهم واحد القضيه اللي غادي نقول هذا البوان ا هذا الكورون اي واش اونتر ديال هذا البوان ولا سورت منها Entre. اونتر مزيان هذا شنو سميناه هذايا Sortons. اي 2 I2. وهذا اي 1 شنو قلنا في هذه الحاله بان اي ايكاليات I1 اي 1 بلس ياش I2. اي 2 شنو كتمثل اي بالنسبه لهذا البوان شنو كتمثل اونتر ياك اي 1 و اي 2 Sortons. صح مزيان اجمع لي البوان بي اجمع لي البوان بي هذه صافي غادي نرسمها غير هنا البوان بي هذا اي 1 ياك وهذا ياش اي 2 وهذا شنو خرجنا ليه شنو كيمثل ليا اي 1 Entre. او 2 اي 2 I2 sortent. Entre. و اي 1 و اي صح. صح يعني عاوتاني شنو قلنا عاوتاني عندنا هنايا اي ايكاليات عاوتاني شنو عندنا هنايا اي 1 I1 plus اي 2 I2 شنو كتساوي égale à I. شكون شكون اللي يقدر يشرح لي هادشي دابا جاي يترجم لي هادشي اللي يقدر نقولو هنايا شنو نقدر La somme des intensités des courants qui entrent dans un nœud Égale. est égale à la somme des intensités des courants sortants. صح يعني ان ملي كيكون عندنا واحد النو ملي كيكون عندنا واحد النو لا بروبريتي ديالها ان لو كورون الكتريك كي اونتر كيساوي Comment électrique sortent. يعني الا جيت عطيتك هنايا مثلا عطيك هنا واحد النو سميها ا صافي نسمي هذا الكورون الكتريك اي 1 نسمي هذا الكورون الكتريك اي 2 نسمي هذا الكورون الكتريك اي 3 نسمي هذا الكورون الكتريك اي 5 شكون اللي يقدر يقول لي لا روا ديالو هنا شنو هي لا روا ديالو I2 égale اي 2 ايكال I2 plus I1 ها اي 2 مزيان plus I1 اي 1 ايكال égale I3 plus I5. هذا كيتسمى لا لا روا روا ديالو. ديالو شنو كيقول لي لا روا ديالو بان لا سوم Des دو intensités
intensités. L'ensemble des intensités. Yeah. Des courants Des courants qui entrent. Par exemple, est égal à la somme des intensités qui sortent de ce nœud. باقي لي واحد البارتي خصني نشرحها ديال لا كوانتيتي ديال الانتنسيتي ملي كيكون عندنا في السوليسيون صافي هذه تنبان ونشرحوها ان شاء الله.